Rachid, il t'appelle les gens. معليش معليش، الله يحفظهم. يا الخاوة، حنايا ما سرقنا ما والو، خاطر لازم تخموا شويه. على بالكم، واحد كي يدير l'analyse، كي يحلل حاجه، لازم يفكر شكون سرق، شكون، انايا ولا هما؟ شكون اللي خدعوا البلاد، انايا ولا هما؟ شكون اللي باعوا 65% من الغاز الطبيعي من ولاية، انايا ولا هما؟ شكون اللي مدوا 75% من حاسي بركين طاليان، انايا ولا هما؟ خاطر لازم تفكروا شويه يا خوتي يا خواتاتي. انا دورو ما سرقتو من البلاد، لا انايا لا ولد عمي مسكين. على بالكم هذا ولد عمي مسكين ملي بدا يفوت في الاعلام، على بالكم بلي ماشي يرقد كاع. هذا مسكين راه يضحي في حياته complet. على بالكم بلي capable يقتلوه غدوه، على بالكم كي capable يقتلوه، على بالكم ولا لا؟ ثم حسبتوا بلي حاجة سهلة ولا لا؟ واحد هكا كيبان في الاعلام والعالم complet يهضر عليه، الامريكان، اوروبا، اسيا، افريقيا. يا جماعة خموا شويه، خموا شويه. هذا ولد عمي مسكين راه ضاحي حياته مسكين، حياته ما يربح والو مسكين. هو انسان عادي عادي، جزائري جزائري، ما عنده لا جنسيه، ما سكن في الخارج، ما دار فيزا ما والو، passeport وما عندوش. يا جماعة يا جماعة يا جماعة خموا شويه، خموا. وكما قلت لكم الرئيس 7 سنين ما شفتوش، جاتكم normal normal. هذا مسكين راه يمشي، راه يهضر، راه في الدوار في البلاد، جاتكم حاجة grave. يا خوتي يا خوتي، قلت لكم باللي هذا plan B ما يبانش كاع مسكين، ما يبانش كاع. ان شاء الله كي ندوها لا كتبها ربي، ولو كان نتوما بغيتو bien sûr، نهار برك، تعرفوا شو نهار نعدلوا دستور في المجلس الشعبي الوطني، نديروا منصب نائب الرئيس، انا نولي نائب الرئيس ويسحب ي démissionner، ومن بعد ما تزيدوش كاع تسمعوا به. وراه المشكل هذه الدخلة في استراتيجية سياسيه، هذا مكان فقط، parce que هذه مافيا بغات تمنعني باه نولي نترشح. لازم نصيب حل، parce que لو كان ما نصيبش حل واش تقولوا؟ قولوا هذا نكات راشد ما يعرفش كاع السياسة تاع البلاد، هذا عيان نيه. oui كنت نيه في 2014، oui كنت نيه في 2014 وداروها بيا. بصح كما قلت لكم في الاعلام وفي la page، قلت لكم à l'avance، قلت لكم جبت الدبلوم دكتوراه تاع زيكزاك تاع البلاد، قلتها لكم قبل وعاودها لكم شحال من خطره. يا جماعة كنت نيه في 2014، بصح 2019 صحيت. حل حل دار sécurité ولا كيفاش؟ صحيت خويا، ça va bien؟ الحمد لله. الحمد لله، الله يهنيك خويا، الله يحفظك. بارك الله فيك. صحيتو. يا جماعة قلت لكم 100 خطرة كنت نية في 2014، بصح 2019 ما رانيش نية. أنا تعلمت في هذو 5 سنين دكتوراه تاع الزيكزاك تاع البلاد، يعني فهمتكم بالمعنى باللي راني موجد في روحي. يا جماعة يا جماعة يا جماعة، انا ما يديروليش الضربة تاع محفوظ نحن ربي يرحمه في 99 مسكين، داروا له مادة جديده، قالوا له لو كان ما كنتش مجاهد ما تقدرش ترشح. واللي دار اللي زاد له هذه المادة ويحيى في 96 كي عندو الدستور. انا درست كل شيء في الجزائر. يا جماعة يا جماعة، راكم باغيين بلي انا وانا والدي قراوني في الهواء ولا كيفاه؟ انا والدي كي قراوني قالوا لي خمم مليح قبل ما دير حاجه، خي يديروا لك ضربه. ونكمل معكم ولا لا؟ تعرفوا شكون اللي طال لي هذه الفكرة ولا لا؟ في 2016 تعرفوا شكون؟ باه نكمل معكم، الوالدة ربي يرحمها، الله يوسع عليها. الوالدة كي سمعت باللي عدلوا الدستور هذا ويحيى، هذا مافيا تاع ويحيى، فيفري 2016، 2016 كي سمعت باللي عدلوا الدستور وكي الناس قالوا باللي نكاز ما يقدرش يترشح في 2019، اش قالت لي؟ تعرفوا واش قالت لي ولا لا؟ قالت يا راشد يا وليدي، على بالك باللي ولد عمك فني سموه راشد نكاز في النكوه. قلت لها bon؟ قالت لي واه واه يا وليدي، يسموه نكاز رشيد كيما نتايا. فهمتوني؟